الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غالبهم سيغلبون في بضع سنين لله أمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنين بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم وعد الله لا يخلف الله وعد ولكن أكثر الناس لا يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون أولم يتفكروا في أنفسكم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربي لكافرون أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أصد منهم قوة وآثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسل بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ثم كان عاقبة الذين أساءوا أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون الله يبدئ الخلق ثم يعيد ثم إليه ترجعون يوم تقوم الساعة يبلس المجرمون ولم يكن لكم من شركائهم شفعاء وكان بشركائهم كافرون يوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم في أرادة يحبرون وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا واللقاء الآخرة فأولئك في العذاب المحضرون وسبحان الذي فسبحان حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنشرون ومن آياته أن خلق لكم مما أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلكم لآيات للعالمين ومن آياته منامكم بالليل والنهار ابتغاؤكم من فضل إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون ومن آياتهم يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن
في ذلك لآيات لقوم يعقلون ومن آياته أن تقوم الساعة والأرض بأمره ثم إذا دعاكم ضوءة من الأرض إذا أنتم تخرجون ولو في السماء ما في السماوات والأرض كل له قانت هو الذي يبدئ الخلق ثم يعيد وهو أعون عليهم ولو مثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم من ملكة أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم خائفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يعتدي من أضل الله وما لهم من ناصرين فأقم وجهك للذين حنيفا فاطرة الله التي فطر الناس عليها ألا تبدل الخالق الله ذلك دين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون منيبين إليهم واتقوه وأقيموا الصلوات ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينكم وكان شيعا قل عجبا بما لديه فرحون وإذا مسا الناس ضر دعا ربه منيبين إليهم ثم إذا أذقهم منهم رحمة إذا فريقا منهم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف يعلمون أم أنزلنا عليك سلطانا فهو يتكلم بما كانوا بهم يشركون وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصيبهم السيئات بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون فآتي ذي القربى حقه والمساكين وابن السبيل ذلك خيرا للذين يريدون وجه الله أولئك هم المفلحون وما آتيتم من ربا ليربوا في أموال الناس فلا يربو عند الله وما أنتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلك من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون زار الفساد في البحر والبحر بما كسبوا أيدي الناس ليذيقهم بعض الذين عملوا لعلهم يرجعون قل سيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كانوا أكثر مشركين فأقم وجهك للدين قيام من قبل أن يأتي يوم لا ضمر له من الله يومئذ يصدقون من كفروا فعليه كفرا ومن آمن صالحا فلنفسهم يمحدون ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين
ومن آياتهم أن يرسلوا رياحا مبشرات ولنذيقهم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبلغوا من فضله ولعلكم تشكرون ولقد أرسلنا من قبل رسولا إلى قومهم فجاءهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسافا فترى الودق يخرج من خلالهم فإذا أصاب بهم من يشاء من عباده إذا هم يستبصرون وإن كان من قبل أن ينزل عليكم من قبلهم لمبلسين فانظروا إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك على محيي الموت وهو على كل شيء قدير ولئن أرسلنا الرياح فأرأوا مصفرا لظنوا من بعد يكفرون فإنك لا تسمع الموت ولا تسمع صم الدعاء إذا ولوا مدبرين وما أنت بهذا الأمي عن دلالتهم إن تسمعوا إلا من يوحى بآيات فهم مبلسون الله الذي خلقكم من الضيف ثم جعل من بعد الضيف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وصيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير يوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير الساعة كذلك كانوا يؤفكون وقال الذين أوتوا العلم الإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلا يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معاذرة وهم يستعتبون ولقد صرفنا للناس بهذا القرآن من كل مثل ولئن أجبتم بآيات لا يقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبتلون كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون فاصبروا إن وعد الله حقا ولا يستخلفنك الذين لا يوقنون صدق الله العظيم.